الطبق الكنز ده للناس اللي بتعمل دايت ورياضيين والنباتيين كمان. مليان فيتامينز ومضادات اكسده قويه جدا بتقوي المناعه وحمايه للبشره وتقليل الالتهابات في الجسم. رائع جدا لصحه القلب وتنظيم الكوليسترول وتحسين حركه الامعاء. يلا نشوف مكوناته ايه بالظبط. بس اذا كنت اول مره تشوفيني اشتركي في القناه وفعلي الجرس عشان توصلك كل اشعاراتنا بفيديوهاتنا الجديده. في بوله صغيره هجيب معلقه حلوه كده كبيره من العسل الابيض او عسل النحل، ودي مهمة جدا. هنزل عليها بقى بعصير ليمونة كاملة وملح على فلفل، وكمان معلقة كبيرة من السماق، وبعدين معلقتين من الزيت، زيت يكون ذرة او زيت زيتون المتوفر عندك منهم حطيه. هنقلبه كويس وهنحطه كده على جنب، هنستخدمه في الاخر مش دلوقتي. هجيب بقى الفلفل بتاعي، فلفل الوان، فلفل اصفر، واقطعه مكعبات صغيرة جدا زي ما احنا شايفين كده، وهنزل بيه في طبق التقديم بتاعي زي ما احنا شايفين كده. هجيب بقى فلفل احمر، وعايزه اقول لكم الالوان الكتير ليها فايده رهيبه. هقطعه برضو وهنزل بيه على الفلفل الاصفر نفس القطع صغيره. معايا كمان قطعه كبيره من الكرنب الالوان، وعايزه اقول لكم الكرنب الالوان رهيب يا جماعه، بيدي احساس بالشبع لعدد ساعات طويله، فمش بتحتاجي تكوني تاكلي حاجه تاني جنب الطبق ده. معايا كمان فلفل اخضر هقطعه برضو مكعبات وانزل بيه على الطبق بتاعي. معايا كمان حزمة بقدونس وغسلها كويس جدا، هنزل بيها بعد ما اقطعها قطع صغيرة برضو على الطبق بتاعي. وكمان بنجر، انا عايزة اقول لكم ان احنا بنعمل عظمة، الطبق ده عظمة. البنجر كمان بيساعد مرضى الانيميا يا جماعة وفقر الدم، فوائده كتيرة جدا. هقطع كمان خيار قطع صغيرة. الطبق ده عايزة اقول لكم مش كنز بس، ده اكتشاف. هبشر كمان جزر، يعتبر من الالياف برضو اللي بيدي شبع لفترات طويلة، ومكعبات من الطماطم. هنزل بقى المكون اللي قبل الاخير وده الاساس بقى اللي بيدي شبع فعلا وحلو جدا لمرضى السكر والناس اللي بتتبع نظام دايت معين، حلو جدا ليهم. هنزل بقى في الاخر بالدريسنج اللي انا عملته او بالمكونات اللي انا عملتها في الاول، خليط السماق مع الزيت مع الملح وفلفل والليمون، وهقلب. والمكون الاخير اللي كنت هنساه النعناع الفريش الطازه بتاعي، هقطع منه برضو على الطبق بتاعي علشان الانتفاخات في الطبق ما يبقاش فيه اي انتفاخات خالص في الامعاء. عايزه اقول لكم بقى الطبق ده بيقوي المناعه وحمايه للبشره حلوه جدا، بيقلل الالتهابات في الجسم، رائع جدا لصحه القلب وتنظيم الكوليسترول، بيحسن حركه الامعاء وبيقلل الانتفاخات، وبينفع جدا على السفره في رمضان، بينفع كمان في السحور، مشبع جدا جدا، مليان بالالياف. انصحكم جدا واشجعكم جدا تجربوه، مش هتندموا. لو جربتوه شاركونا رايكم في كومنتات، دي حاجه بتسعدني وبتشجعني اني اكمل. ما تنسوش بقى اللايك والشير لكل حبايبكم. انتظروني في وصفات احلى واحلى من مطبخ فراوله. شكرا ليكم ولمتابعتكم.